نظم مرصد طيور العقبة وبالتعاون مع شركة واحة آيلة أمس احتفالا بمناسبة اليوم العالمي للطيور المهاجرة، وتخلل الاحتفال الذي جاء تحت شعار كوكب آمن للطيور والإنسان إطلاق الطائرات الورقية التي صممت على هيئة طيور، بالإضافة إلى العديد من الألعاب والفقرات الترفيهية والتي تهدف إلى إيجاد بيئة آمنة للطيور. فعالية اليوم العالمي للطيور المهاجرة لهذا العام اشتملت على العديد من الأنشطة اللي استهدفت العائلات بشكل خاص، وهي الأنشطة يعني عم بتوصل مسج أو بتوصل رسائل توعوية بما يتعلق بموضوع الطيور المهاجرة وحمايتها هي وبيئتها، حتى تستدام هذه النعمة اللي أنعمها علينا ربنا سبحانه وتعالى من خلال وجود الأردن بشكل عام والعقبة بشكل خاص على موقع استراتيجي على ثاني أهم مسار لهجرة الطيور في العالم. احنا في هذا اليوم شهدنا ما يزيد عن 1000 مشارك من مختلف الفئات في مجتمعنا المحلي في مدينة العقبة، واستهدفتهم فعالياتنا وأنشطتنا بشكل كثير إيجابي. اليوم العالمي للطيور المهاجرة، طبعا احنا شاركنا بهاي الفعالية اللي هي مرصد طيور العقبة. طبعا كان في فعاليات كثيرة، منها الغناء والإذاعة طبعا، وفي عنا الطيور وعنا مكتبة الطفل المتنقلة، وعنا الطائرات الورقية. طبعا هاي الفعالية كتير حلوة وكل سنة بيعملوها، وأنا كل سنة بجي فيها، ويعني كتير فعالية روعة، وفي كمان رسم للأطفال.